طارق السيد يكشف عن موقف أحمد فتوح ومصيره من التجديد للزمالك حتى الآن. الكابتن طارق السيد نجم الزمالك السابق أكد خلال تصريحاته الأخيرة أن اللاعب أحمد فتوح الظهير الأيسر للزمالك مرتبط وبقوة بنادي الزمالك، وذلك في ظل الحديث عن اقتراب اللاعب من تجديد تعاقده مع الزمالك والذي ينتهي بنهاية الموسم القادم. أكد طارق السيد خلال تصريحاته أن سائل أحمد فتوح هل كان وقع لنادي آخر غير الزمالك، ليؤكد أحمد فتوح أن هذا لم يحدث نهائيا وأن اللاعب ينتظر التجديد الرسمي مع الزمالك. وأكد طارق السيد أن اللاعب متمسك بالزمالك وأن لديه عروض أخرى من الخارج، وإذا لم يقم بالتجديد مع الزمالك لن يلعب في أي نادي آخر في مصر. لحظة، أنا سمعت الجملة دي قبل كده. المهم، أكد طارق السيد في تصريحاته أن توقيع فتوح للأهلي كما تردد الفترة الأخيرة أمر غير صحيح نهائيا ولم يحدث من اللاعب، وأن اللاعب متمسك بالزمالك. وتابع طارق السيد في تصريحاته أنه يقول هذه التصريحات الآن ولا يعلم أي شيء قد يتغير في المستقبل، خاصة وأنه سبق وقال نفس الكلام عن إمام عاشور والذي انتقل حديثا إلى الأهلي.